السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو كما قلت في الفيديو السابق غادي ندير لا كومباريزون اونتر ان فيرغول فيكس و ان فيرغول فلوتون، وبالضبط انا غادي نختار ان سيستيم اللي كي واحد السيستيم. حيت ملي كنهضروا على الفيرغول فيكس ولا خاصه واحد السيستيم اللي كيخدم بفيرغول فيكس ولا واحد السيستيم كيخدم بفيرغول فلوتون. داكشي علاش اختاريت واحد دي اس بي، واحد البروسيسور ديال لي تريتمون نيميريك مزيان، لي سينيو نيميريك مزيان دي اس بي. ولكن قبل ما ندير لا كومباريزون بغيت ندير لكم واحد الاضافه بالنسبه للناس اللي كيديروا لاركتيكتور دي زورديناتور ولا لاركتيكتور ديال لي بروسيس. كتطلب منهم اي 3 زو، كتعطي لك واحد النومبر كدير ليه اونجستر 32 بيت وكيقول لك عطيني لي 3 زو ديالو، اي 3 زو ديالو مزيان. كي غدير ولي 3 زو كتكون لو نومبر ليكيفالون ديال هذا النومبر كيكون اون هيكزا، اش كنعرفوا فوالا النومبر بينير. باش نحولوا لهيكزا خاصنا نقسموه لدي بلوك ديال 4 ديال لي زيليمون. فوالا ها هما 4 وكنعرفوا بلي 32 بيت شحال فيها من 4 فيها 8. دونك ها وحده ها جوج 3 4 5 6 7 اي فوالا 8 مزيان. دونك اشنو غادي ندير؟ فوالا ليكيفالون ديال هذا شنو هو؟ اون هيكزا، فيت اتونسيون اون هيكزا. دونك شحال 0 1 شحال 12 شنو هو؟ دونك عندنا ا بي سي دي اي اف 10 11 12 13 14 15. دونك 12 10 11 12. دونك سي ها هي سي، كندير سي. دونك هادي عطاتنا سي، هادي شنو عطاتنا؟ هاد البلوك عطنا لنا 1. دونك هادي 1. ابخي هذا جوج الو اس 70. دونك لا بريزونطاسيون ديال هاد النومبر اللي هو شحال لقينا فيه؟ لقينا فيه ناقص 10. وي ناقص 10 ديسيمال. لو بريزونطاسيون ديالو في 3 زو هو سي 1 2 وشحال من 0 1 2 3 4 5 1 2 3 4 فوالا 5 1 2 3 4 5 6 7 فوالا 8. دونك لا بريزونطاسيون ديال هاد النومبر ناقص 10 في لي 3 زو هو هذا. Et 3 زوج سي 1 2 et le reste 70 مزيان. دونك هذه كإضافة فقط. ومن بعد دابا غادي نمشيو نديرو واحد لا كومباريزون انتر ان فيرغول واحد سيستيم خدام ب فيرغول فيكس اي فيرغول فلوتون. فوالا مزيان. دونك كيما قلت لكم غادي ناخدو ان سيستيم، واحد السيستيم غادي ناخدو واحد السيستيم ان دي اس بي، البروسيسور ديال التريتمون نيميريك مزيان. دونك فيرغول فيكس اي فيرغول فلوتون مزيان. ان دي اس بي اللي كيخدم فيرغول فيكس اي ان دي اس بي اللي كيخدم فيرغول فلوتون. غادي نشوف لا ميم سيستيم، غادي نشوف اللي كيخدم فيرغول فلوتون لي زافونتاج ولا كونفينيون ديالو، واللي كيخدم فيرغول فيكس لي زافونتاج ولا كونفينيون لي زانكونفينيون ديالو، لي زانكونفينيون ديالو. دي اس بي اللي كيخدم فيرغول فيكس من بين لي زانكونفينيون ديالو لي زافونتاج ديالو، من بين لي زافونتاج ديالو انه بلو رابيد، كيكون اكسيليري. علاش؟ وبالنسبه اللي كيخدم فيرغول فلوت كيكون تري لونت، المهم كيكون بطيء شويه. علاش؟ منين جانا هادشي؟ حيت ستوكاج بحال الا بغينا ندير واحد لوبيراسيون ديال لاديسيون، وهادشي راه ديجا درناه. لاديسيون في فيرغول فيكس مباشره كتحط النومبر، الا بغيتي النومبر الاخر دير ليه لا فيرغول، كتستوكي في فيرغول فيكس بغيتي دير ليهم لا سوماسيون. دونك فيرغول تحت فيرغول باغ اكزومبل 1.101 ها النومبر ا، بغيتي لا سوم ديال النومبر بي مباشره فيرغول تحت فيرغول 0.101 مباشره كدير لا سوم ديالك دغيا كتحصل على ريزولطا. بارابور في فيرغول فلوتون شنو خاصك دير ستوكاج ديالو، ومن بعد تخرجو تكتبو عاوتاني على شكل فيرغول فيكس، والنومبر الثاني تخرجو ديرو عاوتاني في النومبر فيكس، عاد دير لوبيراسيون. دونك في هاد لوكا كنقولو هذا اللي بلو رابيد فيكس، اللي بلو رابيد بارابور ا فيرغول فلوتون مزيان. ها واحد لا زافونتاج ديال فيرغول فيكس. دوزيام افونتاج سون بلو بوتي. علاش هما تري بوتي؟ كيكونوا بوتي، لا طاي ديالهم كيكونوا بوتي. علاش؟ حيت اصلا لو ماكسيموم ديالو لي بيت ديالو، حيت حنا كنفيكسيو في هاد لوكا، حنا كنفيكسيو لو نومبر ديال لا بارتي اونتيير لا بارتي فراكسيونير. فوالا تو سامبلومون كنفيكسيوها وما كنعطيش بزاف ديال لي بيت. بارابور هنا راه كنهضرو
في فيرغول فلوط كنهضروا على 32 بيت ولا 64 بيت. دونك في هاد لوكا كنهضروا بزاف ديال لي بيت، دونك بزاف ديال لي كاز ميموار. مزيان. دونك هذا بلو بوتي وهذا بلو غرون. مزيان. لا كونسوماسيون فيبل، ما كيكونسوميش بزاف حيت ما كيستعملش بزاف ديال لي بيت، فيها شي شويه ديال لي بيت. والكوت الثمن ديالو رخيص. مزيان. باغابور هنا الكونسوماسيون، هذا كيكونسومي بزاف، هذا كيكونسومي بزاف. اشنو قلنا هنايا عاوتاني؟ بلو بيتي، هذا بلو غرون، لا طاي ديالو كتكون كبيره بزاف. مزيان. و مالوغوزمون الحاجه اللي مهمه عندهم موا بريسيزيون، حيت كلشي على هادي، كلشي على هادي. بغيت انا دي ريزولطا، ما كيهمنيش الا كان كياكل بزاف ديال الانرجي، ما كتهمنيش الا كان باغابور ملي كنكون انا دي كالكول ديالي باغابور في تريتمون دي بيغ داتا بحال هكاك اللي كتسمى دي بيغ داتا، بزاف ديال لي دوني بغيت ندير لهم تريتمون نيميريك، ولا بزاف ديال لي سينيو، بزاف ديال لي بغيت ندير لهم تريتمون، ما كيهمنيش لا كونسوماسيون، ولكن انا بغيت لا بريسيزون على حسب كل يوتيلي. هادشي على حسب كايد شارج، ما يسمى بكايد شارج. طلب لك ليوتيليزاتور ولا كايد شارج كيطلب لك لا بريسيزون، مشي لهادي. وما مسوقش كايد شارج لا كونسوماسيون ديال الانرجي، مشي لهادي. ولكن الا كان مسوق لا كونسوماسيون ديال الانرجي وباغا شي حاجه اللي هي رخيصه، مشي لهادي. وما كيهموش هو لا بريسيزون، ولكن الاغلبيه حنا كنقلبوا على لا بريسيزون هي اللي مهمه. دونك دابا سالينا فيرغول فيكس، غادي نمشيو للفيرغول فلوطون. الفيرغول فلوطون من بان لي زافونتاج ديالو ان غران بريسيزيون، هذا هو اللي مهم بزاف. لا بريسيزيون كلشي كيما قلت لكم على لا بريسيزيون. مزيان. ان غروند رابور سينال سور لو بروي. دونك في هاد لوكا ملي كيكون موان سونسيبل، اللي دي اس بي كتكون موان سونسيبل لو بروي. علاش؟ حيت كاينه لا بريسيزيون، في هاد الشيء. دونك ملي كتكون عندنا لا بريسيزيون كيكون عندنا لو رابور كيكون كبير، اي لو بروي كيكون صغير. حيت لو رابور هو جي ايكال كومبيان؟ ايكال لا فالور ديال السينيال سور بروي. السيغنال كاين عاوتاني واحد اللوغ، كاين لوغ ديال السينيال، log ديال السينيال سور بروي. دونك لو بروي كيكون صغير بارابور لا فالور ديال السينيال كتكون كبيره. دونك هنا كنقولوا فيرغول فلوطون الي موان سونسيبل ديال لو بروي. علاش؟ حيت كاينه لا بريسيزون كبيره بزاف. هنا لا فاسيليتي ديوتيليزاسيون، كاينه لا فاسيليتي ديوتيليزاسيون، لا كونسوماسيون ايزيلفي من بين لي زانكونفينيون ديالو، والكوت غالي. حيت علاش؟ على حسب هادي، حيت عنده ان غون بريسيزيون، حيت هو تري بريسيز. دونك فوالا، كنتمنى الاخوان انني وضحت، انني قدمت لكم ولو القليل بطريقه بسيطه، حيت هذا لوبجيكتيف ديالي اللي كان بازي عليه دائما هو ناخذ العلوم خاص تخاد بطريقه اللي هي بسيطه. انا ما غاديش نجي نقرا عليك في بيسين، ندير لك ايكرون في بيسين، نحط لك الكورو وغادي نقرا عليك ونترجم لك بالعربيه. هذيك راه ماشي تدريب، ولا يسمح شي الاساتذه كيمشيو لك كيدير لك ترجمه حرفيه من الفرنسي للعربيه ولا من اللونجلي للعربيه. انا راه هذا ماشي لوبجيكتيف ديال الاستاذ خاصو يحاول يبسط، يوريني منين جات المشكل، يوريني دي زيكزامبل هكا باش غادي نفهم، ماشي باش دير لي تراديكسيون. انا تراديكسيون غادي ندابز معاه جوجل تراديكسيون، نحط فيها هذاك التكست غادي يترجموا لي. ولكن واش فهمت لا كونسيبت، واش فهمت لوبجيكتيف، واش فهمت فين غادي الامور؟ لا، هذا هو لوبجيكتيف، هذا هو التدريس خاص يكون تاخذ لي واحد ان بروبليم ديطايي فيه حتى تلقى واحد زائد واحد تساوي جوج، حتى نلقى لي شوز اللي هما دي باز، واحد زائد واحد ثلاثة زائد. هذا هو لوبجيكتيف ديال التدريس. كنتمنى الاساتذه يديروا مجهود كبير بزاف باش نوصلوا، حيت الاهميه هو نوصلوا لو فو، الجوهر ديال الشيء، ماشي نديروا قراءه سطحيه. حيت قراءه سطحيه من هنا اليوم يومين غادي تمشي لينا لانفورماسيون، حيت الا ما عرفتيش اللب ديال الحاجه فهذاك لوكا انت كتولي مضطر تحفظ، فهذاك لوكا انت كتحفظ. ولكن الا عرفتي فين جات الامور، عرفتي فين غاديه الامور، كتولي عندك السهوله باش تبني. حتى ملي كتبني خاصك تبني على شي حاجه صحيحه، ما تبنيش على الحفظ. دونك اي امور حاول انت كطالب، حاول دير واحد المجهود ديالك، خديتي واحد لانفورماسيون معقده حاول دير ان بتيت ريشيرش باش تسامبليفي. دونك لوبجيكتيف نسامبليفي الامور باش حتى الستوكاج ديال الدماغ ديالنا يرتاح ويكون فرحان ملي كندرسو شي حاجه. حيت علاش؟ انت كتكون فرحان ملي كتفهم شي حاجه، ملي كتفهم لوبجيكتيف منين جات وفين غاديه. هذا هو لوبجيكتيف ديال التدريس. وكنتمنى بلي الامور تمشي في هذا الطريق ان شاء الله.
وانا هنا غادي نحاول نبسط لكم الامور، داكشي اللي قدرت اللي فهمتو غادي نوصلو لكم، وشي حاجه ما قدرش نوصل ليها سمحوا لي. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالي. كنتمنى انكم خديتو شي حاجه اللي غادي تفيدكم. كنتمنى ان الفيديوهات اللي درت تكون فيهم لانفورماسيون بسيطه، قدرتو تاخذوا لانفورماسيون بطريقه بسيطه باش تزيدوا لقدام، باش حتى نتوما حاولوا حتى نتوما تاخذوا دي زانفورماسيون تسامبليفيو وتقدموا، سامبليفي تقدم، سامبليفي وتقدم، هكا غادي نزيدوا. اما الا احتكرتي لانفورماسيون ما نزيدوا والو. دونك كنتمنى بلي الامور راها واضحه، وغادي نقول لكم تلقاو في شابتر جديد ان شاء الله. يلا غادي تبدا عندنا الخدمه في تريتمون في الكترونيك نيميريك. حتى هادشي راه ماشي ساهل، حيت هادشي راه غادي تمشيو لو غادي تقراو لي زاركتيكتور دي زورديناتور، لو بروسيسور، داكشي كلشي. هادشي علاش حيت كلشي على البروسيسور المعالج هو اللي كيدير هاد لي كالكول ديالكم باش تفهموا كيفاش كتخدموا الامور. حتى الا بغيتو تصايبوا ان شاء الله، ما نقول لكم ما نحتقركم، نقدر تصايبوا دي بروسيسور تكون عنده لا فيتاس، تكون عنده دي زافونتاج، تكون شي حاجه اخرى جديده ان شاء الله. وكلشي ايطاب با ايطاب، الامور كتجي ايطاب با ايطاب. المهم في الفيديوهات الجاي ان شاء الله راه غادي ندخلوا للشابيتر الثاني اللي غادي تتعلق بسامبليفيكاسيون، كيفاش غادي نجبد لا فونكسيون لوجيك من واحد السيستيم، وكيفاش نسامبليفيها، وكيفاش نطراسي ليها، كيفاش نبريزونتيها اليد ديال لي بورت، اليد ديال لي بورت. تماك غادي ندخلوا عاوتاني لداخل، حيت الداخل ديال البروسيسور شنو فيه؟ دي بورت لوجيك، كاين او اي فيها باش نفهموا عاوتاني لارشيتكتور. بغينا نفهموا لداخل، حنا لوبجيكتيف ديالنا باش نديروا قراءه سطحيه، ندخلوا لداخل، هذا هو لوبجيكتيف، ندخلوا لو فون، هذا هو لوبجيكتيف. ان شاء الله نلتقاو في فيديو جديد. لتحت ديال هذا الفيديو غادي نحط لكم التيدي ديال الشابيتر الثانيه والكور ديال الشابيتر الثانيه. وشكرا بزاف للاستاذ السي حسن العسيري، وغادي نحط لكم الكور ديالو حيت هو بلي ديطايو. ملي غادي تقرا الكور كترتاح، الكور زوين فيه دي كولور، فيه داكشي لانيماسيون، داكشي زوين. وهكا باش تافونساو قبل ما ندير الفيديو قراو لي كور حاولوا ديروا التديات، ولا غادي عاوتاني ندير ديكور، غادي نحاولوا نديطيو كل حاجه. فوالا، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.